عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله مسهلا وحياكم الله بفيديو جديد معي أنا عبد الله الغفيص، واليوم بقدم لك فيديو مقارنة ولكن هالمرة بين مجموعة من الساعات الذكية الموجودة الآن بالسوق، خاصة بعد تكرار الاستفسارات اللي وصلتني منكم سواء هنا على اليوتيوب وكذلك على حسابي بالإنستغرام وتويتر وسناب شات. وهالمقارنة بوضح فيها أهم الفروقات من ناحية المواصفات والمميزات اللي شفتها بالساعات بعد الاستخدام. فعندنا الآن ساعة الأونر ماجيك 2 الجديدة، وكذلك ساعة الجالكسي الواتش اكتيف 2، وساعة الابل واتش 5 برضه، يعني كل ساعة اللي هي احدث اصدار. وطبعا الفكرة هنا انه اخذت ساعة الاونر ماجيك بحيث انها احدث اصدار وصلت وهي بنفس مواصفات ساعة هواوي الواتش جي تي 2، لذلك بنكتفي فيها بهذا الفيديو. وبداية كل ساعة تقريبا تجي بتصميم وشكل مختلف، وهالشيء اكيد بيرجع لذوقك وتفضيلك الشخصي، وكذلك الاحجام في فرق بينهم. في ساعة ابل 5 بمقاس 44 ملي، وكذلك ساعة سامسونج الواتش اكتيف 2، بينما ساعة الأونر الماجيك 2 تجي بمقاس 46 ملي. كذلك من ناحية حجم الساعة تتفوق فيه ساعة أبل فيه 1.8 إنش تقريبا، مقابل 1.4 إنش لساعة سامسونج والأونر. وطبعا الشاشات كلهم من نوع الأوليد ويدعمون الأولويز أون ديسبلاي. أما من ناحية الوزن في ساعة الأونر الماجيك 2 الأخف وزن بينهم وهي 41 جرام، ثم ساعة سامسونج الأكتيف واتش 2 بوزن 44 جرام، ثم ساعة أبل بوزن 48 جرام. ومن ناحية السمك في ساعة أبل 5 وساعة الأونر الماجيك 2 كلهم 10.7 ملي مقابل 10.9 ملي لساعة الجالكسي واتش اكتيف 2. ففي فرق بسيط من ناحية السمك لصالح ساعة الأونر ماجيك 2 كذلك ساعة الأبل 5. ومن ناحية معيار مقاومة الماء فكلهم مقاومين للماء حتى 50 متر، ويدعمون كذلك برامج التدريب وتطبيقات للسباحة. لكن لو نتكلم عن النظام فينا في عندنا اختلاف جوهري وفي تفوق لساعة الأبل 5 والجالكسي واتش اكتيف 2 من ناحية التطبيقات والبرامج وكذلك الدعم وإمكانية تثبيت التطبيقات من المتجر، بعكس ساعة الأونر ماجيك 2 اللي محدودة من هالناحية وجالسة تقدم لك مجموعة تطبيقات، أو تقريبا نقدر نقول التطبيقات الأساسية بنفس الساعة. وكذلك الأوجه أو الفيسات عندك بكل الساعات إمكانية لتخصيصها، مع تفوق الأبل وسامسونج بإضافة فيسات جديدة من المتجر. ومن ناحية الإشعارات بتحصل فيه خيارات أفضل لساعة أبل وساعة سامسونج مقابل ساعة الأونر الماجيك 2، وكذلك مزايا الدفع أو إمكانية الدفع من خلال الساعة فهي متوفرة في ساعة الأبل 5. والجالكسي واتش اكتيف 2 تدعم هذه الميزة ولكن خارج السعودية، يعني داخل السعودية ما راح تشتغل معك هذه الميزة. وساعة الأونر الماجيك 2 ما تدعم أي تطبيقات للدفع من خلال الساعة. وطبعا كل الساعات يدعمون ميزة الاتصال من الساعة، لو جتك مكالمة فبتقدر أنك ترد عليها وتكلم من الساعة نفسها، أو أنك تربط الساعة على سماعة البلوتوث وترد وتكلم على سماعة البلوتوث. وتتميز ساعة أبل بسعة تخزين أكبر وهي 32 جيجا بايت مقابل 4 جيجا بايت فقط في ساعة سامسونج والأونر الماجيك 2. ولكن عندك في الأونر ماجيك 2 إصدار بلوتوث أحدث وهو 5.1 مقابل إصدار بلوتوث 5.0 لساعة الأبل 5 وساعة الجالكسي واتش اكتيف 2. وبرضه نقطة مهمة إنه ساعة الأونر ماجيك 2 وساعة الجالكسي واتش اكتيف 2 يدعمون الاقتران بهواتف الأندرويد والآيفون، بعكس ساعة أبل اللي تدعم الاقتران بالآيفون فقط. أيضا لو نتكلم عن البطارية فينا تفوق واضح لساعة الأونر الماجيك 2، فالبطارية بتصمد معك حتى أسبوعين بالراحة، وأسبوع تقريبا لو فعلت ميزة الأولويز أون ديسبلاي طول الوقت، مقابل يومين كحد أقصى لساعة أبل و3 أيام كحد أقصى لساعة سامسونج. وأخيرا عندنا السعر في ساعة أونر ماجيك 2 تتوفر بسعر يبدأ من 699 ريال، مقابل ساعة الجالكسي واتش اكتيف 2 بسعر يبدأ من 950 ريال، وساعة الأبل 5 بسعر 1750 ريال. فتقريبا هذه أهم الفروقات اللي أشوفها بين هالثلاث ساعات، والباقي تقريبا متشابهين فيه من ناحية حساب الخطوات والسعرات وضربات القلب وبرامج التمارين وتتبع النوم. وبحط لك بوصف الفيديو روابط الفيديوهات تفيدك لتجاربي مع هالساعات، وكذلك شرح الاقتران والربط لساعة هواوي والأونر ماجيك 2 نفس الفكرة. ويمكن في ملاحظة بسيطة أن عندك ميزة تخطيط القلب وكذلك الإي سيم أو الشريحة الإلكترونية متوفرة نسخة من ساعة أبل وكذلك ساعة سامسونج تدعم هذه الميزة، فما ذكرتها من ضمن المقارنة لأنه هالنسخ غير متواجدة بالسعودية حتى لحظة إعداد هذا الفيديو. وشخصيا اشتريت قبل فترة ساعة أبل الإصدار الرابع مع الشريحة الإلكترونية، ولكن للأسف ما استفدت منها وكانت بس تكلفة إضافية. ونذكر دائما أنه أنت اللي تحدد حاجتك وتشوف الإمكانيات اللي تقدمها الساعة واللي تناسب ميزانيتك وتتخذ قرار الشراء. وكالعادة شاركني رأيك بالتعليقات عن أفضل ساعة ذكية بالنسبة لك وإيش السبب اللي خلاك تختارها. لا تنسى الاشتراك واللايك، وأشوفكم في فيديو جاي، والسلام عليكم.